والمشكل راجلك دوك الخلا ضرنا على الباب محلول والخدامه مخليه محلول. ورده وفين غتمشي معاه؟ الخارج. كيفاش غتمشيو؟ غادي ندبر. تجي من برا وغتجيب لي معاه الموطور. انت ما كتسمع حتى حاجه. ما تخافش انا خوك، انا مزوق فيك، عندي واحد الطلب. امر. ياك انت خويا، ياك بحال با وامي وحبيتيني. تكلم تكلم. وكلتيني وشربتيني انت وليت. واش نقد على راسي عاد نقد عليك انت وداك اللي في كرشك. شوفي غير هاد الخلا والقفار فين لاحوني. وبصح كتشلى فيه في الماء. تعجبين من سقمي، صحتي هي العجب. وماذا يفت، ولكن المرة الأخرى نبغي السلعة اللي تدخل اليوم تدخل اليوم. المدرسة اللي جريها وقع لي واحد سوء تفاهم مع السيد المدير وهو يطردني بعد 4 سنين ديال الاجتهاد. شحال من طريق تسمحات ورايا با. إلا ما ربيتهاش ما نسماش أنا إبراهيم الحساسين. جمعتهم لك. لازم تخرج عليا، راه انت اللي عندي في هاد الدنيا. ونسيتي ولدنا سعد الله يحفظو لينا، راني مشطون عليه بزاف هاد الايامات. مالو عاوتاني؟ تبقى ديك وهكذا يسمح لنا. شوفي وهكذا يستمر الصراع وهكذا ولو راحت. شوف هذاك الشيء ديال الكاع. وهكذا يستمر الصراع. لا الله يخليك ما تبقاش تجبد لي هاد السمية ديال من هنا. مريم الله يرحمها كانت كتعاود لي بلي كانوا كيتكرفسوا عليها. دابا خلينا هذا الموضوع هذا. المهم اي حليمة بنت الخوضه، انا نعرف امك انايا، داك الشيء ما عاوداتلكش عليا. لا سيدي ما عاوداتش لي كاع لك، انا ما كنعرفكش. ما عرفتينيش انا. الله يخرب بيتك انت، الله شبعتيني حزق من المغرب وتقهمتيني قهمتيني. خريت بالخلعه ماشي حزقت، خريت. مزيان مزيان. واش اخويا انا قلت لك وقف؟ لا قلت سير اخويا تجلس. كيوقع كيفشل في حياته هو العائلية وكيفشل في حياته العملية وكيلتجئ لامه باش انها تعاونو ولو تعطيه الوكالة ديال. اي غنخلصك، ولكن علاش غنحبس الخدمة؟ انا ما كذبتش عليك، غنخلصك الوقت اللي تنجح الرواية ويدخل الفلوس غنعطيك المستحقات ديالك. شنو هاد السيدة هادي؟ والو بحال الناس الاخرين. كنعرف وحده خصها دير البوتوكس. فيا شوية ديال الدوخه كتجيني مرة مرة. مزوجه؟ لا. فاش خدامه؟ سكتي على هاد المصيبة ديالك، انا غادي نخرج نضرب قناتي وديك الساعة شوفي شكون يوكلك انت وولادك.